يعني ايه تيار كهربي؟ تعالى نتفق كده ان اي حركه هنسميها تيار. لو حركه ميه هنسميها تيار ماء، لو حركه الرياح يبقى تيار الهواء. دي كلها حمولات سواء ميه او رياح. طيب حركه الحمولات او شحنات كهربيه، هو ده التيار الكهربي. فيض او سيل من الشحنات، عدد كبير يعني من الشحنات اللي بتبقى موجوده جوه الموصل، لو عرفت تحركها تعمل لك التيار. يبقى يعني ايه تيار كهربي؟ هو سيل من الشحنات الكهربيه التي تسري في الموصل. في بداية اكتشاف الكهربية اعتقد العلماء أن القطب الموجب للبطارية هو الجهد العالي والسالب منخفض، وبالتالي تم الاصطلاح على أن الشحنات الكهربية اللي اتكلمنا عنها دي بتتحرك من القطب الموجب للبطارية للقطب السالب، من الجهد الأعلى للجهد الأقل، وهو ده اتجاه التيار الكهربي اللي نقدر طبعا بالتالي نسميه التيار الاصطلاحي، لأن اصطلح عليه العلماء في بادئ الأمر، أو التقليدي اللي كان معروف يعني بين العلماء ساعتها وبعضهم، واللي عملوا بيها الدراسات الكهربية اللي هتدرسها على مدار الكلاسيكية. بعد كده بقى لما خلصوا دراستهم ودنيتهم اكتشفوا ان الشحنات دي عبارة عن الكترونات حرة جاية من ذرات الموصل نفسه، وطبعا انت عارف ان الالكترونات شحنتها سالبة، يبقى فكر كده شحنة سالبة مع القطب السالب للبطارية يحصل ايه؟ هيحصل تنافر، وفي الموجب هيحصل تجاذب. اوبا، يعني ده معناه ان الالكترونات هتتحرك من السالب للموجب عكس القديم. طب يعني كده الدراسات والتفاسير اللي عملوها دي كده راحت؟ لا طبعا، اللي عملوه والدراسات اللي عملوها ما كانش بيعتمد اعتماد كلي على اتجاهات التيارات الكهربية كليا، يعني نقدر نطبق عليهم الاتجاه الحقيقي، وده الاتجاه اللي بالمناسبة هنتعامل بيه في الفيزياء الحديثة، لانها بتتعامل مع الظواهر اللي ليها علاقة بالمستوى الذري ودون الذري. فلو قلت لك مثلا ان معاك سلك وبيمر فيه تيار كهربي بالاتجاه ده، يبقى تعرف فعليا ان الالكترونات على ارض الواقع بتمشي العكس. فاهم حاجة؟ فعايزك تفهم من اللي اتقال قبل دماغك ما تلف ان الاتجاه التياري والاتجاه الالكتروني هما اتجاهين متلازمين، يعني لو واحد فيهم حصل هو بالضروره التاني بيحصل. بص الكلمه دي دراسيا، عشان على ارض الواقع مفيش الا اتجاه واحد بس اللي هو الاتجاه الالكتروني ده الحقيقي، فمفيش حاجه اصلا اسمها من الموجب للسالب، بس مضطرين نحطها في الاعتبار علشان نواكب الدراسات اللي اتعملت على الكهربائيه بس كده.